السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ صحة لاباس؟ كتعاودوا مزيانين؟ اليوم غندير معكم فيديو جديد ديال قريشلات، طلبتهم مني واحد صاحبتي، قالت لك ديريهم لي. مرة اخرى جا واحد الطلب، حنا هادشي كنديرو على طلب المشاهدين. طلبت مني واحدة اخرى، قالت خصها السفنج، قالت لي ديري لي اختي السفنج ما كيبغيش يطلع لي. وريتها المقادير السفنج ودرت معاها السفنج، وراه شافتو دارتو وطلع لها وجهها زوين. ودابا هي طلبت مني ندير لها قريشلات بالحليب على طلب المشاهدين. دابا غادي نديرو قريشلات بالحليب. السلام عليكم المشاهدين، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كيغلبك الضحك. لا، ما عرفتش. دابا غادي في هاد القراش عندي هنا جوج زلايف ديال الطحين ديال الفورص. هانتوما كما كتشوفوا الفورص الدقيق الممتاز. عندي هنا كاس د الحليب، عندي هنا الشوكولاط، عندي سكر، عندي خميره معجونه، الملحة طبعا، الزنجلان تزيين. عندي هنا واحد جوج بيضات، واحد البيضة غادي نديرها دابا وواحد البيضة غنخليها باش نزين. عندي هنا زلافه ديال الفينو، واحد الكاس الماء على حسب الخليط. دابا غادي نبدا على بركة الله، غادي نبدا هاد الطحين ديال الفرص. هنا جوج زلايف معبورين، غادي نزيد عليها هاد الزلافه ديال الفينو، هاد داك الفينو اللي مزيان ديال الزرع. كلي ليا خميره، غادي ندير الخميره. الا كان الحال سخون ما ديروش الخميره بزاف، والا كان الحال بارد عينيكم ميزانكم، باش هما خصهم يخمروا. هنا عندي معلقه ديال السكر، عندي هنا الملحة على حسب الخليط، على حسب الذوق. هو البيضة انا غادي ندير كلشي في مرة، ما غاديش ندير حاجة مورا حاجة. غادي نبدا نخلط هاد المقادير، غادي نبدا نخلطهم بالحليب. هانتوما كما كتشوفوا شوية بشوية. الحليب يكون دافي شوية، ما يكونش بارد. اللي كيبغي يدير لهم الحليب كيدير لهم، اللي كيبغي يدير لهم غير الماء يدير لهم غير الماء، ماشي مشكل. دابا نتوما كما كتشوفوا ضروري خصهم يتعلكوا مزيان باش كيجيو رطيبين وهشاشين. دابا نتوما كما كتشوفوا من بعد ما علقت الكريشلات ديالي ها هما جايين على هذا الشكل. دابا غادي نديرهم في هذا المول. وغادي نخليهم حتى يخمروا شوية، عاوتاني نرجع معاكم. من بعد ما ارتاحت لي العجينة ديالي شوية، هانتوما كما شفتوا لا صافي، لا غير دوائر صغيورين. غير صغارين لهذا الحجم هذا. نزل هنايا. كما كتشوفوا غير صغار. من بعد ما مسحوها الكريصات ديالنا مزيان، هانتوما كتشوفوا. دابا عندي هنا الشوكولاط مذوب، نتوما اي نوع بغيتو الشوكولاط استعملوه. دابا غادي نجيبو الكريصه ديالي غادي نفتحها على شكل هكذا من الوسط، على شكل هكذا، ونحطو في الصوينيه. دابا هاد القريشلات طلبتهم مني وحده من المتتبعين ديالي اللي كيتبعوني، قالت لي ضروري يا خالتو خصك ديري لنا داك القريشلات ديال الشوكولاط. كما طلبت مني واحد الاخت السفنج. دابا حنا كنمشيو على طلب المشاهدين اللي كيقولوا لنا المشاهدين كنديروا لهم ومرحبا، اللي بغات شي حاجة وبغات نديرها لها نديرها لها على الراس والعين. معايا المساعدة ديالي. كنمشيو على هاد الطريقة هادي، هانتوما كما كتشوفوا. بعد ما خمروا هاد القريشلات ديالنا، عندي هنا البيض مع قهوة سريعة الذوبان مخلطه، غادي ندهنهم على شكل هذا. تدري اليوم حياة الزنجلان، وغادي ندردرو اليوم الزنجلان من الفوق. دابا راهم خامرين. فرار رشا عندي على 180. بعد ما غادي نكمل هاد القريشلات على هذا الشكل، غادي نديرهم في الفران ان شاء الله يطيبوا. غادي نولي معكم الشكل النهائي ان شاء الله بحول. دابا نتوما كما كتشوفوا ها القريشلات ديالي كيفاش جاو على الشكل هذا. غادي نحل لكم شي وحيده وتشوفوا راه جا مفشفش مزيون، ما نشقر لكم شي راس. نتوما غتجربوه وغتشوفوه فشفش، مذاق رائع. وإلا عجبكم هذا الطبق ما تنساوش تضغطوا على الجرس، تشاركونا بال like، ديروا j'aime، وشكرا وبالصحه والراحة. الفيديو اخر ان شاء الله جديد مع شيوات نجاة. بصحتكم وراحتكم، كاين غير الجديد دابا الفوق.